بسم الله الرحمن الرحيم. ديما معاكم الشاو الشاو والشاو والشاو. اليوم فيديو جديد، اليوم غير الجديد. اليوم حبيت نتطرق لموضوع مختلف، موضوع جديد. قلنا اللي يعنينا واللي ما يعنيناش، نوليو الخطرة هذا اللي ما يعنيناش. واش هي الحاجة اللي ما تعنيناش؟ الحاجة اللي ما تعنيناش الأولى انك تهضر على الناس، انك تعس الناس. ها ال parabole، ها القصع، قصع كاع مبرانشيين. النهار انت هكا بعد راني للسطح ما حكمتش معاه، دور دور مليح، احكم صاوبها قد قد، حكمها قد قد، لازمك تحكمو في l'axe. ايه طرقع على هذا طرقع داروهم باه يمشيو الناس، باه يتحركوا، تحركوا فيهم à l'aise، تحركوا فيهم مرتاحين. الطريق يا اخي كي تحط الحجرة في الطريق déranger الناس، لازمك تنحيها من الطريق. هي هكذاك العباد لازمنا نحيوهم من الطريق. وين نديوهم؟ وما ديهمش القهاوي، القهاوي العشية خلاص، la fin travail، la fin travail تروح، ولا الصباح قهوة وروح تخدم. قهوة فطر، روح للقهوة فطر وروح تخدم، تكل على الله روح تخدم، تحرك وترزقوا. مش روح من 8 وانت في القهوة عساس، طلع هبط طلع هبط طلع هبط. سي طلع بالهربين جلسيو عليها ودا كرسه، ما راحش كرسه خوتي، راح لامجي، راح لل polyclinique مريض. من الكرسه هذيك حسبتي والو الكرسه، نحي يرحم والديك من الحساب. oui ماش كرسه. كيف السيد راح لامجي ال polyclinique درتي له الكرسه، الكرسه إيه ما كانش 30 30 مسكين ما جابهاش. ها نحيو من الحساب، راكم غالطين. عسيتي عسيتي وما حكمتي والو. الله سبحان الله وبحمده، سبحان الله وبحمده. يا المجتمع هذا هو المجتمع العظيم، هذا هو المجتمع اللي بين البني والدول. كاع طلعت flèche كي الحبة الرصاص وحنا قاعدين نتفرجوا. حنا نبغيو نموت على التفراج، غير انا ما تفرجش فيا، ما تحبوش تفرجوا فيا ما ولا ما تفرجوا حتى انا فيا خوت، تفرجوا فيا وتوليو bien، تديو شوية معلومات. والله ما نقول لكم على المعلومات، المعلومات تحوسوا تديوها، ما نقول لهمش المعلومات. تفرجوا، كي تفرجوا تحكموا يا اخي. درتيو les scanners، درتيو زدتو درتو l'IRM، طلعتيو شوية زدتيو في ال grade. قهوة ما عندها ما دير لكم اخوتي. والطريق واحد يريح في الطريق، الناس عادوا يحشموا اخوتي، يحشموا يحشموا، يعبي الساكا، يعبي sachet، يقضي من الحانوت، يحشم والله لا شاف لك شو اللي فيها لداخل. لازم يشوف. يديك النهار انا المراة اللي عندي المحل قالت اعطيني sachet كحلة، حط ليها القضية تاعي في sachet كحلة. قلت لها كي غلطه ما نقدرش نمدها لك كحلة. يعني بالها يعني كي تديها كحلة تعدي على السكانر اخو، على بالها بلي تعدي على السكانر. كيف السكانر وما يشوفش اللي فيها؟ non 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 non، ديها، قلت لها ديها بيضاء، وكي تلحق تفتحها لازمك تفتحيها، لازمها بيضاء منين تبان بلي ديتي العظم. شريتي البيض، ما شريت والو، شريت غير البيض. البيض خافت تكسروا، لا كسروهم بصح بالفعل، بالفعل يتكسروا. ما تكسرش راسك، ما تكسر راسك ما والو حبيب. هي هذه الظاهرة ظاهره ما مليحة لا مع ربي لا مع العبد. شفت الامم الفاشلة، شفت الامم المبرديه المبردعه، شفت الامم اللي المستوى ما كانش. هذه هي الامم اللي هذه هي. انا كنهضر هكذا، انا ما كنهضر هكذا وكنحكي بال système هذا. او العجب العجاب فين حنا زعما مسلمين. المسلم عطوا الطريقة حقه، مد الطريق حقه. لما تروح للطريق وتريح في الطريق وتعس في دي رايح ودي جاي، هذا فلان، هذه فلانه، هذه مرت فلان، هذه بنت فلان، هذه، ونعسوا في الناس وخلينا الخدمة ديالنا. شفت كيفاه علموا فينا؟ انا ما قلت لكم يعلموا فينا، يعلموا فينا خوتي باه ترقد، باه ترقد. هذا هو المستوى. هذه الخدمة تاع خدموها لنا على خدموها الشيب عندنا، وبالعقيله تنحات من الشيب الورث، زادوا ورثوها لولادهم. درك ولادهم راهم يديروا ال système هذا. تلقى هذا الحلجان يفع، شوف ما يخدم ما يستخدم، ينوض الصباح يروح يضرب فيها قهوة ويخرج تما قدام القهوة ويقعد. 8 12 هو في القهوه، يروح يتغدى في الدار، يعاود يولي زيد للربعة، للربعة هو في القهوة. تخلص الناس الخدمة، هو ما خدمش. العشية يجي، كتروح انت تخلص خدمتك وتروح منا تقهوى ومنا، اعطيني باه نشري الدخان، اعطيني سلك لي قهوة، كانش. Non، حرام. كيف انت من صباح انت القهوة، نجي نسلك لك انا القهوة؟ نسلك لكش القهوة؟ ما نمدلكش حتى دورو. ما تديش بهاد خويا، ما نمدلكش. هاو عسيتي يا اخي، من الصباح انت تعس، ما دخلتيش الصوارات. Normalement دخلتيش بعد شكاره صوارد. انت اللي خدمتي خير عليهم كامل، انت اللي من الصباح وانت تعس، حكمتيها كاع. Normalement اللي حكمتيهم كامل راك دخلتي فيها مصيرفه باهيه. نقول لك الهضره، انا نسلك بالدينار. طلع l'Europe ودير هكذا، ولا روح للامريكان وخدم هكذا. هذه خدمه رايعه هذه. روح للامريكان وخدم هكذا، تخدم بالدولار، تحكم بالدولار bien، تشبع صوارد. على بالك تصرفهم بالدينار تجي bien. والفاشل، الفاشل بعينيه يا خويا. يحبسوا، يحبس ماشي مخك، مخك يولي ما كانش développé كاع، يروح يروح، parce que هذا هو المستوى. شفت المستوى تاع هذا؟ هذه الدول الغالب عليها مسكينه محتحته. العالم مش الثالث هذا، العالم العشرين. هادو عندهم العالم الثالث. هادو ما مصنفينش كاع في الدول المتقدمه، مصنفينش. اليوم كثرنا بزاف، اليوم فيديو قصير parce que الله غالب كلش قصير. هيا السلام.